سلامتنا كابسات لاي تلفزيون إريسات يبتعكم كبرات تخاتلتنا نلومي سولوست شعات سنة 2026 زدلنا لكم زيناتات سعيبه قربي وفلماقن أرستاتو 24 قنبتنا يدق عمات سرعة بزبيتاوي سرعة استقيل الله على مخانا تقليتو بجلتات تطابقت مسلات حوتي أسيروهم زلو سبات فتحهم يتوعو مراحة السمين كوريان تشاينا نركباتهم معباي تسمامعهم إسرائيل أب ليبانوس متكعت أير قتلا كوميتي أولمبيك سوماليا أبون ندانيا عمر أرتان ندو كم زبل قريتو 24 قنبت معلت ناصنت إرترا كونت الزبل أبدا بفتح زمت زلو تحساسبا إرتراوي كاب زي مخان إرترا كاب مثلا وين خالق خشطا سلز دلي أيكونن انتاي دا بمرداتان عميقو حسب سلز جمر يكبل أم قصقاس دم بفتحي عبترا كاب زصوتو زلو حد زخونه دكتور توماس سولومون قاليصو حج انتاي يودات زي صحاح زلو اتي قنبت 24 معالتي ناصنتنا ايكونن زبل بفلاي ابدن بفتح زلو ناي بحقي اتي داي إرترا وسلا زي كونه إرترا سلازي تصالع وين خالق كشيء سلازي دليديو كم عينت مرداتان دا حازق متسق كيلو ولاس نتنقر أعميقو فريقو سلازي جمرموني كالق مرداتات كحس سلازي خاالة يزبل حتى له حدا نعوخن من اللسوينا كال عين قزع رسو اتقال وين اتقال قد محجونا بإنترفيو ويليونير مالتيو ناس انت زبل نقزع رسو ون سأقم زلو قاليو دايركت لخابتي انجلش independence زبل كمتس كولو سب دارقا نتي independence نابنات انت سلاز ترقمو السون نبعلو سأقم علو مالتي بقى اخي جمرين independence بزوحات هاجرات independence كبلا خلوها بخالق هاجر توريرن ناي جزار سن محدرا خجبرا خلوها زي صقعتنينت ناي اب كالق هاجر كي تصقعكا نفسخا ختم محادر كلخا مالتي نفسخا من محدار مالت جن بفتحي بناصنت تمحادر علخا مالت ايكونه سلازي اتي زي صقعتنينت كم ناصنت يلكا تقربو خلخا نبعلو جيغالو مالتي دكتور توماس مستاتلايت تلفزيون إريسات أبزكايد قال محتت اتقال ناصنت زبل نبعلو أب تراغوغمو صقمالو زبل خوينو independence مالت بقد تخاب انجلش كترغمون كله بخاله هاجر توريرن زنبرا ناي غزا رئيس المحدرا خغبران كلوا بزي صقعتنينت كابكال هاجر نفسخا ختم محادر كلها مالتي نفسخا من محدار جن بفتحي بناصنت محادر لها مالت هيكونن يبل سلازي اتي زي صقعتنينت كم ناصنت كتقربو خلخا لبعلو جيغالو خبل موغيتو دكتور توماس 24 قنبت نايدق عمات سرعات بزبيتاو سرعات تغير الله علتيا قبل دكتور توماس سولومون ابريهو نسونا تحطو خبرهم كله خزبي ارترا حجي انتاي يبلالو مبال اقداسي اسبلو خوينو حجنا بحقي ناصا خوينا دينا انتاي مالتي ناصنت كبل جمير الليلو ابز حج اوان حزبي ارترا ناصنت يبلون 24 قنبت والمعالت ناصنت تباهيلا بتسرعات يتوهيبات تنبر ارترا خم هاجر بهزب عالم استفلتثلو لبعلو 27 ميازيا 1993 سلازي كاب 24 قنبت زعلت زيا كم معالت ناصنت انت تذكر محشني يبل حزب إرترا ناصنت نمركاب زخفلو واغا خمزي رخبز قلت دكتور توماس كاب بعداوي مغزات تقلاقيليو إرترا هاجر نختبها الترا يكون انتقاليسو انتاي دا ناصا حرا مسولو تخبير اللوز نبر هاجر نمفتار المسر سوستاني نمرققات انيرو خبل ابريهو 24 قنبت معالت ناصنت زخبر زلو تسرعات سلازو وصلو نبر ابتا علت ملتي إرتراون ناصا يوصت النيرا بزد ما يودن بفتح 24 قنبت زي خبرا كم ناتنا وسيدنا اين خيدن زبل تقاومو مالتي ترديخاني نحنا ريكوغنايز نقبرو معلتات هالو بفلاي ناي حزبنا دمص زتغبرلو تحدا خوينو وي ببايتو زتوسن انت خوينو وي قال انت خوينو كتخبرو ناي قدني مالتي تسرعات زبلو معالتي ببزبل زهابكا نجر حسكا جن كتكيد زك ألسبون أيكونن زبل مرداتا سلز مسعي تفلليات زلو حجا أبدن بفتحي كنت أرزلو ويلا زحاسبون تايو اتي نتي علت 24 زك آوم سب
نهاجر تسأليو أيكونن جن نيجز رأسو identity خفتر يفتنا له نحنا كم دم بفتحي هو نعنا identify زجبرنا حج قدم تذكر أنت خوين كتا بانديرا لا تغيح بانديرا مش أدم مبعثيت زنبرت topic نسانيرا معلب خارج يقول لا مالتي إتا بانديراسي اتسرعات زمت أمبر تناي بحق بانديرانا إرتا تسمياوي كازبل أموداتو أبقى رعيمو مقراربيت وين كوينا مالتي 24 قنبت بتسرعات امبر ببايتو وي بخالق حقي اي صدقتن دم بفتحي اقدم ابيلو اب بانديراز نبرو مسحاب فتحو ناب كالو غدياتن نتي اب دم بفتحن بحفشا اب ايرتراوين زلو فلالا تحساسبان مقيار يسرح هم زلو غليصو دكتور توماس اتبيسياس زمرح سرعات كاب شحن 907 حيزو وزمت عفانا اكايدان كم محبز يتقملو من حزب بلكع كيريو زخولوم زلو حقتاتن نايتي سرعات محبي غدا غدي مقلعن كقصللو مخانم اسميرلو سلسته تكالات تطابقتي سبعوي مسلات سبا سلطان جوجل حوتي يمن استات كل تعامته بزي زخونه جبن اسيروم زلو بعسرتات زغصرو سراحتنياتات حبرات هاجراتن سيفيلاوي محبراتن بقلطف بزي قدم خونه تكفتحهم صويعم اذ دمان او هبه هيوت زلحن حجز اسقاق صعبين كم زسعب اطنقيقم هيومان رايتس ووتش امنستي انترناشنال كايرو انستيتوت مصنعت سبعوي مسلاتن ابزبصو حبراوي مغلصي حيلتات جوجل حوتي كاب 31 غنبت 2024 جميرو اب تحت قصصرو اب زركبو خبابيتات هندبتاوي متقعتي بمكيال 13 سراحتنياتات ودب حبرات هاجراتن استات 50 سراحتنياتات يمنن اهغراويان زي منغستاويان تكالاتن اب قيد خمزاتو زذكريو دحيروم شوعات اسرات ناص اخوتن كلو كسا علكاتيت 2026 كلهم يمناويان زخونو 73 سراحتنياتات حبرات هاجراتن بركت زبلو سبعوي سراحتنياتاتن اب تحت قيد خمز صنحو يفلط ات مغلصي ابلكاتيت 2025 حدا ابال سراحتنيا ودب مغب عالم اب تحت قيد حوتي ابز نبر الاوان كموت بمخالو جوجلتات تطبقت مسلات سقياتن حماقه حزن ات جوجله اب قمت بمئتاو بزعبا دحنتن ايتوم غنا تاسيروم زلو سكفتاتات ابغيسو صنيحيو هيومان رايتس ووتش او ورح طري 2026 ات ماسرتي نتدرو اسقاق سبعو قلولاو يمن خمزغادلو اوجيو ودب مغب عالمن ودب مغب حرشان كاب حدار 2025 كساع غنبت 2026 حضور ترئيو مسرح زي وحسنت مغبي كم زغاطمن قال اب تحت قصصر حوتي زركب اولادجاتاتنا بزل على درجه زي وحسنت مغبي كم زبصح تثبيت كم زغبرن زهابو متنقطاتات متقاس يكاليو مراحي سمين كوريا كيم جونغ اون تشايناوي مزنو شي جين بينغين اب بيونغ يونغ اب استخايده ركب حدش معرف زخفته وعلى اب مدايات بوليتيكا قطبان بهل المتحبار المسفح 5 سمامعو صبصابات يحبرو دحر شوعات عامتات نفلما اولا ابتا انكو وقعويت محازا تشاينا زخونت سمين كوريا مبصح زكايد زلو بريزيدنت تشاينا شي اب زمدلناتات معبالين ممراح علامه خمزلو نكيم كم زغلصلو كلتيوم دما بعلوت لعلوت سب سلطان زقرب استراتيجيكاوي ركب كصعرو 5 سامعون يغلصالو كيم شي ابزهابو حبريتا بيجينغ اب هغراوي خنوتات نزمت لوطي بزي يقدس كلتيو وغن مصاببو تايوان ناي حنت هاجر مخانو زغلص متكل حنت تشاينا ملؤ بملؤ كم زدغفو غليصو تشاينا سمين كوريا تزعبيت مشارختي النقديه 900 ويت كاب اتاويتاتا دما كاب تشاينا خمتاتو سندات يحبرو اسرائيل اب دبوباوي ليبانوس زكايدتو متقعت نفرتي لومول بمقصالو 3 سبات كم زموتو منغستاوي معكن زينات هاجر حبيرو سراويت اسرائيل ام مبرقاوي كبابي طيروس نزلكمو حيالو هنصاتات دحل موقعو سراحتنياتات وصوت رديئت كابتي فرسراس ريساتات يوصو كم زنبرو اتمنچي تقيسو دحرت متقعتي كلت توسخت سبات دهايم كم صفقون تغليصو اقدمو اب اسرائيل اب اخراناوي زوبا طيروس بستفصمه فلي متقعتي 7 البو نفرتي كلت سبات كم استقتلو يذكر تهران اسرائيل امونغو امريكان ايران سممع مقراص توخسي كاب زبصح نفلما اوانت مال سنبت ملوات توخسخم زكايدا يغلص وتهدروا حيل اسرائيل امونغو اسرائيل ليبانوسن ب 16 ميازيا استجمر سممع مقراص توخسو كون تهلوه ابل علم مسالتياتات حزب الله الى ما زغبر سرحيتات يقصل كم زلو حبيرو بإيران زلقف حزب الله بقيد اوروكويتاتن 7 البو نفرتنا باسرائيل متكواسو قصيلو اسرائيل اب دبوباوي ليبانوس اب كبابي روبا ليتاني زركب كبابيتات حوشو من دراو سرحيتات اسفحات الله
ሚኒስትሪ ጥዕና ሊባኖስ ካብቲ ማለ ሶኒ ጀሚሩ ኣብ ደቡባዊ ሊባኖስ ብዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ነፈርቲ ብውሕዱ 14 ሰባት ከም ዝሞቱ ኣፍሊጡ። ሃገራዊ ኮሚቴ ኦሎምፒክ ሶማልያን ሶማላዊ ዳኛ ዑመር ዓብድልቃድር ኣርታን ደገፉ ድሕሪ ምግላጹ ሰብ መዚ ኣሜሪካ ኣብ ዋንጫ ዓለም 2026 ትፅቢት ዝግበረሉ ብሉፅ ዳኛ ናብ ኣሜሪካ ክኣቱ ምኽልካሉ ከም ዘተሓሳሰቦ ብምግላጽ ክሳዕ መወዳእታ ኣብ ጎኑ ደው ከም ዝብል ገሊጹ። እቲ ኮሚቴ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ኣርታን ኣብ ኣሜሪካ ንዝካየድ ኣህጉራዊ ውድድር ምምራጹን ሃገራዊ ዓወትን ንስፖርቲ ሶማልያ ዓብይ ምዕራፍን ምዃኑ ገሊጹ። ንኸምዚ ዝበለ ክቡር መድረኽ ሶማላዊ በዓል ሞያ ምምራጽ ውልቃዊ ዓወት ጥራሕ ዘይኮነስ ንመላእ ሃገርና ዓወት እዩ ይብል እቲ ኮሚቴ። ንዕቤት ተውህቦን ሞያዊ ቅንዕናን ስፖርት ሶማልያ ኣብ መድረኽ ዓለም ዝውክል እዩ። ዊ ኣመሓደርቲ ስፖርትን ዲፕሎማስያዊ ኣካላትን መስርሕ መትከላት ፍትሓዊ ፀወታ ሕግን ኣህጉራዊ ምትሓበባርን ተኸቲሎም ነቲ ኩነታት መፍትሒ ክገብርሉ ከም ዝግባእ እቲ ኮሚቴ ኣተሓሳሲቡ። እቲ ኮሚቴ ነቲ ናይ ምእታው ጉዳይ ንምፍታሕን ንተሳትፎ ኣርታን ንምድጋፍን ይሰርሕ ከም ዘሎ ሓቢሩ። ስፖርት ዶብ ክህልዎ የብሉን ዝበለ እቲ ኮሚቴ ኣብዚ እዋን እዚ ነቲ ዘጋጠሞ መስርሕ ጉዳይ ምእታው ክንፈትሖ ንፅዕር ኣለና፣ ኣብ ሜዳ ድማ ንሰማያውን ፃዕዳን ክውክል መታን ዝከኣለና ኩሉ ንገብር ኣለና ኢሉ። እዚ መግለጺ ክፍሊ ድሕንነት ኢሚግሬሽንን ኣሜሪካ ንኣርታን ናብ ደቡብ ፍሎሪዳ ምስ በፅሐ ምእታው ከም ዝተኸልከለ ድሕሪ ምርግጋጹ ዝወፀ እዩ። ኣርታን ናብ ኣሜሪካ ቅድሚ ምብጋሱ ሕጋዊ ቪዛ ከም ዝረኸበ እዩ ዝገልጽ። ኣፈኛ ፊፋ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ኣርታን ናብ ኣሜሪካ ክኣቱ ስለ ዘይተፈቐደሉ ሓሙስ 11 ሰነ ኣብ ዝጅምር ዋንጫ ዓለም ልምምድ ክገብርን ዳኛ ክኸውን ከም ዘይክእልን ገሊጹ። ፊፋ ኣብ መስርሕ ኢሚግሬሽንን ኣንገድቲ ሃገራት ኣይኣቱን ከምኡውን ኣብ ፍርዲ ቪዛ ኣይሳተፍን እዩ። ኣብዚ እዋን እዚ ኩነታት ኣርታን ከም ዘይቅየር ድማ ብሰበ ስልጣን ተሓቢሩሎ ኢሉ እቲ ኣፈኛ። ኣርታን ኣብ ኣሜሪካ ካናዳን ሜክሲኮን ዝካየድ ዋንጫ ዓለም 2026 ካብ ዝተመርፁ 52 ዳያኑ ፊፋ ተዘርዚሩሎ። ኣብ ዋንጫ ዓለም ናይ መጀመርታ ሶማላዊ ዳኛ ክኸውን ትፅቢት ተገይሩሉ ነይሩ። እዚ ጉዳይ ኣብ ሶማልያን ኣብ ደገፍቲ ኩዕሶ እግርን ብዛዕባ ጽልዋ ናይ ኣሜሪካ ገደብ መገሻ ኣብ ልዕሊ ዜጋታት ሶማልያ ኣብ ዓበይቲ ኣህጉራዊ ውድድራት ናይ ምስታፍ ዓቕሞምን ስክፍታ ፈጢሩሎ። ሶማልያ ካብተን ኣብ ግዜ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ብኣሜሪካ ዝተገብረ እገዳ መገሻ ዝተሃስያ ሃገራት ሓንቲ እያ። ኣርታን ከም ሓደ ካብ ብሉጻት ዳያኑ ኣፍሪቃ ዝቁጸር ኮይኑ ኣብ ዝቐረበ እዋን ኣብ ሞሮኮ ከተማ ራባት ኣብ ዝተኻየደ ሽልማት ካፍ ናይ 2025 ዝበለጸ ዳኛ ኣፍሪቃ ተባሂሉ ከም ዝተሸለመ ዝዝከር እዩ። ክቡራት ተኸታተልቲ ንሎሚ ሰሉስ ዝበልናዮም ዜናታትና እዞም ክትከታተልዎም ዝጸናሕኹም ይመስሉ ነይሮም። ጽባሕ ብኻልኦት ዜናታትና ክሳብ ንራኸብ ሰሰናዩ ንምነየልኩም።